معاني أما الأخلاق فجوهرة، يا رب احفظها يا باري، يا رب احفظها. فاتوا 15 يوم، رحت لدارنا، كملت حتى 40 باش رجعت. كي رجعت لقيتها تشنف parce que انا جبت طفل وهي راحت لقات في كرشها طفلة، وهي عندها زوج بنات déjà وهذه الثالثة. تقلقت، وانا كان وليدي تكرهه بزاف، و surtout كي تشوف سلافاتي يحبوه بزاف، هذا ولد خوهم الكبير. المهم راحت لدارهم، مع العلم هي تسكن في المسيلة وحنا في سطيف. كي رجعت بدات تدير في المشاكل في حياتي بيني وبين راجلي. اول مره صرا مشكل، مع انه jamais تهاوشنا، وانا في هذاك العام كنت دايما نبكي على قرايتي، بصح في قلبي برك. كما قلت لكم بداو المشاكل وولينا كل يوم نضربوا، وهو ولا ما يحبش يحكي معايا، حتى انا ما نحبش نحكي معاه. خطره هو راح رقد مع خوه في chambre تو، وانا وليت نرقد مع وليدي في chambre تي، حتى فاتوا واحد الشهرين ورجع لل chambre وخفوا شويه المشاكل. فاتوا عامين وحنا ساعات مدابزين ساعات لاباس. جا لي راجلي قال لي حاب تزيدي تجيبي لي bébé، بالك يكتب ربي تجيبي لي طفله. رحبت بالفكره وقلت له ان شاء الله. فاتوا 5 شهور وانا ما حملتش. رحت للطبيبه قالت لي كلش لاباس. قعدنا حايرين، حتى انا شوفي شعري بدا يطيح لدرجه كبيره، يعني انا خفت. قال لي راجلي نديك للطبيب تاع الجلد. قلت له لا لا، انا حابه تجيب لي راقي. قال لي تاني راقي؟ قلت له الله يحفظك جيب لي راقي. قال لي كاين واحد، الصباح ان شاء الله نديك ليه. غدوه من داك الصباح رحنا، كي لحقنا لقينا بزاف الناس، والله تشوفوا حالتهم تبكي، تنسى همك وتقول الحمد لله. جات دالتنا ودخلنا، كي بدا يرقي انا بديت نبكي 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 حتى تغاشيت. فطني راجلي والراقي قال لي عندك سحر اسود مدفون. اه يا ربي، سحر اسود؟ قال لي ايه. قال لي بصح ما تخافيش، ان شاء الله راح تتغلبي عليه. بديت نبكي ونقول له شكون شكون، ما حبش يهدر وخرج. خرج ليه راجلي قال له الله يسترك قول لي شكون. قال له من la famille. بعد عاود سقساه قال له قل لي la famille تاعها ولا la famille تاعي؟ قالوا la famille تاعك وساكنه معاكم في الدار. صدمه كبيره. وهو قال لي الراقي سورة البقرة لازم كل يوم، وسورة الملك كل ليلة، وسورة مريم تاني كل يوم، وقيام الليل. قال لي إذا قدرتي تاني وزيدي آية النور ما تنحيهاش من فمك. قلت له إن شاء الله. ركبنا طوموبيل ورجعنا للدار. في الطريق قال لي راجلي سمحي لي كان لازم ندير لك دارك وحدك. قلت له معليش، يجي نهار ونديرو دارنا. قال لي دوكا كيفاش نروحو direct نقول لبابا؟ قلت له لا لا، خليني انا نعرف واش ندير. لحقنا للدار، هبطت رحت للكوزينه لقيتها دير في الغدا. قلت لها رحت للراقي وقال لي عندك سحر مدفون اسود. دارت ليا مخلوعه، قالت لي كيفاش؟ قلت لها كيما سمعتي. قالت لي ربي يشفيك. قلت لها ايه ان شاء الله. قلت لها راهو قال لي باللي داروه لك بالقمايط تاع وليدك، وكيلوا لك وليدك وداروا فيه اللي باري. مع العلم هو قال لي هكا، انا نسيت ما قلت لكمش يعني مع الاول. قالت لي يا ربي كيفاش هذا الشيء؟ قلت لها ايه، راكي تشوفي الناس الخداعه اللي ما تخافش ربي. وقلت لها راه قال المره الجايه نقول لك شكون دار لك هكا. هي الوقفه ما قدرتش توقف. قلت لها داروا لي على الضنايا باش ما نزيدش نجيب الولاد. ماتت. قالت لي ربي ياخذ فيهم الحق، وخرجت direct راحت ل chambre تها. وانا قلت حسبي الله ونعم الوكيل، زدتي كشفتي روحك بروحك. رحت درت شغلي ودخلت درت دوش وفوت المرحلة هذه، ورحت صليت وقعدت نقرا في سورة البقرة. انا نقرا فيها وليت نرجف والدموع دايرين ويدان، والصوت في راسي يقول لي حبسي حبسي. انا عرفته خادم السحر ما قدرش يتحمل. انا ما حبستش وكملت، والحال زاد عليا وانا مكمله. بعدها كملت نط وقلت نرقد شويه انا وليدي حطيته في بلاصتو، قلت ندير شويه ماكياج يرجع راجلي يلقاني هكا صفرا شغل يخاف عليا. وقفت قدام المرايه وانا نشوف في واحد الشكل في حياتي ما شفتوش وفي حياتي ما ننساش. راني نحكي يا خاوتي ولحمي الشوك والدموع يسيلو. شفت راجل كحل وعينيه كحولة وعنده قرون، قرون هذوك حمورة يخوفوا. عيطت عيطة وطحت تغاشيت. فطنت على شيخي قدام راسي ويفطن فيا، نط مخلوعة ونبكي وقلت له شفت جني. جا راجلي لقاني نعيط، جا ليا وش بك؟ قلت له شفت جني. مرت باباه دات شيخي وراحت باش شغل ما يفهمش الموضوع، خافت. قعدت انا وراجلي وبقيت نترعد حتى رقدت. نضت العشية زدت صليت وقعدت نقرا في القران والصور اللي قال لي عليهم الراقي. حتى وقت العشاء رحت باش نتعشى وانا قلبي محروق كي نشوفها تتصرف عادي. غدوه من داك انا اللي ندير الغدا، كنت في الكوزينة حتى جات ليا قالت لي انا راني وين نزيد نكبر، راني نحوس نرفد الكرش. انا تصدمت، قلت في قلبي وش بيها هادي، علاش راهي تشاور فيا انا، وش دخلني فيها؟ وهنا تاكدت بلي هي اللي سحرتني. قلت لها وانا وش دخلني فيك، ربي سهل عليك. قالت لي قلت باش ما تقوليش علاه هزت الكرش قبلي. قلت لها روحي ربي سهل لك. راحت وانا قعدت نقول يا ربي اذا هي اللي سحرتني كيما حرمتني من الولاد تحرمها منهم، ونبكي. المهم رحت وضيت وقعدت نصلي ونبكي ونمد في يدي ربي باش يشفيني. شوية هكا ونشوف في خيال قدامي نفس الشكل اللي شفته في المراية، وهاد المرة قلت له والله ما نخاف منك. دار لي ربي قوة من عنده، بديت نقرا عليه في القرآن حتى راح، وانا في قلبي خايفة بصح دايرة ال courage. وقعدت هكا كل يوم نشوفه كي نكون surtout كي نكون نصلي ولا كي نكون راقده نشوفه في المنام. فاتو 15 يوم داني راجلي لراقي قدام الدار. ما رجعتش لاخر parce que شغل ما استرسلتوش، parce que ما كانش راقي يقدر يعرف المعلومات اللي عرفهم هو. عرفناه بلي هو شغل يتعامل مع الجن، يعني ما رجعنالوش سما فيه اللوش. رحنا للشيخ قدامنا، تعرفوه شغل كيف بدا يرقي، اللي كيف بدا يرقي لي هكا نطق الجن اللي فيا. هو سقساه قال له السحر وين راه مدفون، وشحال عندك كنت فيها، وعلاش دخلت فيها، بواش امروك؟ قال لهم باللي السحر مدفون في مقبرة المسيلة بقاعة، وعندي عامين من اللي دخلت فيها، ودخلت عن طريق السحر، وهذا السحر تاع العقم. كي قال له شكون داروا لها ما حبش يهدر. موراها رجعنا للدار وقال لي كملي بنفس الروتين، وكل يوم تدوشي بالسدرة، ديري 7 ورقات تاع السدر في الماء تاع التدواش ودوشي بهم. رجعت ودرت وش قال لي، وكي نقرا سورة الملك في الليل يصرى فيا الباطل، رجليا ما نقدرش نحركهم، نولي نبكي، غير راجلي يوقف معايا، ووجهي في هذوك الايامات ولا كحل كيما الفحم، ونقصت 10 كيلو في 15 يوم. ماما ما قلت لهاش parce que تخاف عليا، تعيط وتسقسي نقولها لا باس والحمد لله، وتقولي علاش ما جيتيش، قولها راجلي ما حبش، تسكت. موراها بواحد 15 يوم وليت نشوف في روحي بديت نتحسن. واحد الليلة وانا راقده انا وراجلي وليدي، نط نلقى وليدي واقف قدام دراعي اليمين، خزرت في عينيه لقيتهم كامل كحوله، شفت في بلاصة وليدي لقيته راقد. عاودت خزرت في اللي قدامي قال لي غلبتيني بصح نرجع. انا بديت شغل نكبر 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 حتى شغل تخبى، وراجلي ناض مخلوع. غدوه الصباح داني direct للراقي هذاك اللي قدامنا، قال لي لا أداك ولا لا، قلت له لا. قال لي الحمد لله خرج. قلت له بصح راهو قال لي نرجع، قال لي كي تحصني روحك حاجة ما تصرالك. والحمد لله موراها بواحد الشهر، شهر ونص هكاك، لقيت روحي بالكرش، ومرت الشيخ ما حملتش. وفي هذاك الوقت شافها راجلي دائما تشنف ومقلقه. واحد النهار قالت للشيخ ادينا لدارنا، هي راحت وراجلي عيط لختو متزوجة قعدت في الدار، وانا راح كرالي دار وعاونتني سلفتي، يعني دينا قشنا وباباه طبعا شاورو وقالوا ايه. رحنا، وكي رجعت هي ما لقاتنيش. انا ساعات نروح على وجه خاوتو باباه، وهي قلت لها بلي راني على بالي بكلش، ولات كي نروح تروح هي لدارهم. ودركا انا ولدت الحمد لله، جبت طفل تاني دركا عمره 3 شهور، وعندي واحد الشهر من اللي عاودت رقيت بعد ما حسيت روحي شوية مريضه ولقيت عندي سحر التفريق، راني مريضه وهي اللي عاودت دارت لي السحر. ما لقيتش كيفاش ندير، نروح نخبر شيخي ولا ما نخبروش، نكمل الرقية تاعي ونسكت لاني خايفة نخبرو يطلقها، وانا شغل مانيش حابة ندي ذن تاع 3 بنات، وخايفة نسكت ونقعد طول حياتي هكا، انا نرتاح وهي تعاود. اللي ما فهمتش راني في حيره، انصحوني الله يحفظكم ودعوا لي ربي يشافيني، parce que تعبت من هاد الصوالح، نفسيتي تعبانة بزاف، وزيد خايفة على ولادي كاش ما ندير لهم، راهم صغار، الكبير 4 سنين والصغير 3 شهور، وهي ربي وكيلها. انا ما حبيتش نحكي للشيخ عليها parce que خفت على بناتو 3، هي c'est vrai شوية كبيرة mais كانت ترفد بالحمل، والهضره اللي قالتها لي بقات لي في راسي، شغل قالت لي c'est vrai راني كبيرة بصح راني نشوف روحي راني نزيد نكبر، حبيت نجيب دراري قبل ما تنقطع عليا.